سلام، لاباس عليكم؟ اموركم هانيه؟ كنتمنى تكونوا كاملين بخير وعلى خير. انا سلمى، في عمري 20 عام. شحال هادي كنت عايشه الحياه بلا هدف، بلا حتى شي حاجه. جيت نعاود لكم هاد القصه. الا بغيتو البنات اللي قدي ولا اللي صغر مني ولا حتى اللي كبر مني، علاش لا، ياخذوها عبره. المهم نبدا لكم القصه منين ما بديتها، ماشي مشكل. انا صغيره في الدار. ماما ولدتني انا الاخرى، بقاو كيقلبوا على البنت حتى جيت وحبسات. عندي 3 خوتي كبر مني، رجال. الكبير فيهم مزوج وعايش في دارو مع مراته، وبقيت انا وخوتي الاخرين في الدار مع ماما. مهم خوتي كيقراو، مازالين كيقراو حتى هما. خويا الكبير راه قريب يتخرج، عنده ماستر هذا العام. واللي صغر مني واللي متوسط زعما، اللي كبر مني مباشره، هذاك عنده لا ليسانس هذا العام. انا ما بغيتش نكمل قرايتي، حبست في الكطريام وقلت ليها والو، نجلس في الدار. عيات فيا ماما وبابا وخوتي، والو ما بغيتش. ما كانتش القرايه معمره ليا راسي، كنت بس في الدار وصافي. كنت خارجه ديال القرايه للدار، وحتى ما كانوا عندي لا صحابات لا والو. كنت ساده على راسي وداخله سوق راسي لواحد الدرجه ما كتصورش. حتى من المراهقه اللي الناس كتجيهم هكا وكيبقاو يخرجوا ويتصاحبوا ويتعرفوا. انا لا، انا جاتني المراهقه وتعقدت وكنت ساده على راسي بزاف وما كنتش حامله راسي. ما عنديش شي زين، عاديه مزوينه، ما زعما ماشي واو. المهم بقيت جالسه، وصلت فاش درت 18 عام جا واحد السيد خطبني. وبحكم انني ما كان عندي لا هدف لا حتى شي حاجه، فقلت نتزوج. صافي، كان هو ولد دربنا. الحي عندنا شعبي، يعني ناس ديالهم على قد الحال، وكاين ماشي مشكل بالنسبه لي انا على هذيك الساعه ولا هاد الساعه. المهم هو المعقول ومع من غنتزوجوا ومع من غادي غنكملوا حياتنا. صافي قررت نتزوج به. جا خطبني. كنت فرحانه، تعرفت عليه زعما على القرب. قبل كنت غير كنشوفه هكا من بعيد ولا سمعت عليه وصافي. اما دابا ولا الخطيب ديالي ولينا كنخرجوا، وما خرجناش بزاف شي 2 مرات هكا ولا 3. صافي تفاهمنا ودرنا باللي مورا عام غادي نتزوجوا، غنديروا زعما العرس ديالنا والكعيط وكل شيء. صافي بقيت انايا في الدار. هما كنشوفهم هكا في الاعياد، كيجيو عندنا في الاعياد كيجيبوا لي داك التفكور وداك الشيء. ولا خرجت معاه هكا مره ولا جوج من لشهرين، وكيخرج معنا خويا ولا كتخرج معنا اختو، يعني ماشي كنخرجوا الراس في الراس. صافي دازت هذاك العام دغيا. وصافي جا وقت التكاتيبه وداك الشيء. تكاتبنا ودرت واحد العرس كبير. قلت ماما والو، انا عندك غير انا. وحتى هما والديا الله يسمح ليا منهم ما قصروش وفرحوا بيا وداروا لي واحد العرس. وخا حالتنا الماديه عاديه، ولكن راه تكلفوا وتسلفوا وداروا اللي وجهدهم باش يفرحوني ويخليوا لي داك النهار كبير. وداكشي اللي داروا واحد العرس ما نعاود ليكمش. وفحال ديال الناس الكبار، وجبنا البسطيله وجبنا الحلاوي لي صواغي والعواصر وكل شيء. خليت الناس كيهضروا عليا. مهم وانا يا ماشيه مشيت باش نديرو انا وراجلي زعما ليله الدخله. وقال لي اجي ما نديرو. ديك الساعه مشينا سافرنا لواحد الدار عندهم في سيدي رحال. حنا كنسكنوا في الدار بيضاء، ومشينا لسيدي رحال عند الدار ديالهم الثانيه.
صافي باش نمشيو تما زعما الراس في الراس والرومانسيه وناخذ راحتنا وكل شيء، حتى انا كنت غنسكن غير تما، غير في دربنا حدا ماما نيت، يعني حدا والديا، ما غنبعدش غير مع والديه. وداكشي علاش مشينا باش ناخذ زعما راحتنا. خدينا نمشيو لسيدي رحال. صافي تما عندهم واحد الدار ومشينا. صافي الليله الدخله ديالي، صافي بغينا نقضيو داكشي شويه وما خرج لا دم لا والو. ما عرفتش واش بالخلعه ولا ما عرفتش ديك الساعه. ما خرج لا دم لا والو. شويه حتى كنوض كنسمعو كيقول لي فين هو الدم، فين هو الدم. انا كنقول له ما عرفتش انايا، انا ما عرفتش حيتاش كانت فيا الخلعه وما عرفتش ما نقول ومصطومه. ومع هما فاش كتبغي تزوج كيبقاو يقولوا ليك ويبقاو ينصحوا فيك. بالنسبه لي انا ما عارفاش، فكيقول لك لا ضروري في ليلة الدخله باش تبان البنت راها مازال بكر، خاص يخرج منه هكا شي قطيرات ديال الدم. ايوا السيد ما لقى لا دم، ما خرج مني لا دم لا حتى شي حاجه. ونوض رون الدنيا وبقى كيخوت وكيضرب فيا وكيصلخ فيا وكيقول لي قولي لي وشكون ومع من كنتي وكنتي ضحكتي عليا وعلاش ما صارحتينيش وما قلتيش لي من الاول. كنبكي انايا بالخلعه وكنقول له والله عمري ما درت شي حاجه، وحق الله حتى انا انسانه شريفه وعمري ما درت شي حاجه. المهم بقى كيغوت وخبط عليا الباب وسورتو عليا من برا ومشى جلس في الصالون. وانا كنقول لي حل عليا وكنبكي كنقول لي حل عليا الله يعطيك الستر، حل عليا بغيت نشرح ليك. وانايا ديك الساعه ما عارفه شنو نقول، حيت انا كيحسب لي انا قلت انا يمكن شي مره هكا فاش كنبغي نتوضا ولا نستنجى ولا شي حاجه نكون درت شي كارثه، ولا كنت لعبت بالبيكالا ولا شي حاجه. ما كنسمعوا بحال هاد القصص بزاف حنايا. فقلت وقيلا يمكن هكا. وبقيت كنقول لي عافاك غير حليه وهانت ديني للطبيب ونمشيو دابا و... وغادي تعرف زعما والله ما قص. المهم بقيت كنغوت وكنبكي حتى عيت وصافي. بقيت جالسه غير في الارض هكا حدا الباب كنستنى فيه غير يجي. المهم داز غير صباح الصباح هو يحل عليا بالساروت، قال لي زيدي قدامي لبسي جلابيتك وحطني حدا دارنا ومشى. ما زاد لا كلمه لا جوج. صافي انا دخلت للدار ماما شافتني وهي وجهها صفارت تقول لي كيفاش رجعتي، علاش رجعتي مالكي. عاودت ليها القصه وما فيها وبدات كتندب بدات كتضرب في خدا. قلت لي يا بنت الحرام شوهتينا وشنو درتي واش من مصيبه كليتي درتي. فقوا خوتي حتى هما حتى جابني انا في الصباح بكري. صافي فقوا خوتي جاو بغاو يضربوني وما خلاهمش بابا كان واحد الانسان متفهم وحنين ورزين وبالعقل. صافي وقال لي تعالي معايا وقال ماما تعالي معانا باش ما نحشمش وداك الشيء. وصافي حطنا دخلنا البيت النعاس ديالو وسد علينا من الداخل وقال لي جلسي ودابا غادي تعاودي لي القصه كلها. صافي قال لي وجيني الصراحه راني ما غاديش نأذيك غير قولي لي الحقيقه كلها. قلت له يا بابا والله ما عمري درت شي علاقه مع شي واحد. والله بابا هو ملي دخل عليا ما لقاش الدم وبرك كيغوت وانا ما فهمتش بابا. قلت لي بقيت كنحلف ليه وكنقول لي والله بابا والله هادي شرحت ليه وماما كتبكي غير كتشوف ما عرفت ما تقول. ايوا صافي وانا كنبكي ومخلطه دموع وخنونه وكل شيء. صافي ويديني شدني من يدي ويديني ديك الساعه قال لي تعالي معايا. مشينا عند الطبيب. صافي مشينا عند الطبيب ويعاود لي ليستوار. دخلني الطبيب لهديك الغرفه فين المهم هذيك الغرفه ديال الفحوصات. صافي ويكشف عليا هكا ويخرج عندهم ويقول لهم راه البنت ديالكم راها فيرج، راه مازال فيرج. حتى شي واحد ما فهم شي حاجه. قالت له ماما كيفاش، ماما كنحس بها عاد خات فيها النفس. هذا بابا تا هو قال لي كيفاش شرح لينا اكثر زعما حتى هو تا بابا مسكين كان فاهم وانا كنبكي وحسيت بحال ربي ديك الساعه نصفني. يعني
الحمد لله زعما ما كانش زعما ما كنتش مفضوضه البكاره بسبب شي حاجه. حسيت بلي واحد الراحه فاش قال لهم هذيك بنتكم مازال فيرج، وقال لهم بلي النوعيه ديال البكاره ديالي راها مطاطيه، و خاص حتى يفتحني الطبيب كيف ما قال. خاص يفتحني الطبيب عاد يقدر شي واحد يدخل عليا بصوره كامله، عاد نقدر نديفيرجا حيتاش البكره ديالي كانت مطاطيه، وصعيب بزاف باش زعما تقدر يدخل عليا الواحد هكا. صافي بابا خدا دوك شنو كيقولوا ليهم الدوايات، وخدا الشهاده الطبيه من عند الطبيب، ومشينا للدار. فاش مشينا للدار لقينا الوالده ديال راجلي كتسنى قدام الباب وكتغوت ودايره ليا الشوهه وجامعه ليا الناس، وانتم عطيتونا بنت ما صالحاش، وانتم هادي وهادي. المهم دارت ليا الشوهه ناض بابا قال لها بنتي باقا فيرج، وها الشهاده ديال الطبيب، وولدك خاصو يكون واحد الانسان زعما بقى عطاهم دروس في الاخلاق ديال كيفاش ولدها خاصه يكون زعما مثقف وواعي، وما يديرش الشوهه على والو. وهاي بنتي وخاصو بعدا يفهم غير نوعيه البكاره ديالها، ماشي يجي ويدخل وشحال من حاجه. وحنا اللي قلنا ليها نمشيو نديروا ليها اتيستاسيون ديال الفيرجينيتي، هو اللي ما بغاش، قال لنا لا راه نتوما معرفه. قال لنا الساعه الناس الانسان الجاهل ضروري ما دير معاه اللازم قبل ما تدخل انت وياه في المعقول. صافي هي بقات غير كتشوف، مشات وصلت الهضره لولدها ويتم جاي كيجري. قال بابا واش بصح هادشي اللي واقع؟ قال لي شوف ولدي، تي دابا اللي نطولوه نقصروه، هادي بنتنا وماشي شي سلعه غتخسر مطيشه ولا شي ماكله غادي تنتهي الصلاحيه ديالها. الله يعاوننا ويعاونك، الله يسهل عليك ويسهل علينا. صافي قال لي لا واسمح لي يا عمي، وانا في لحظه ديال الغضب وديال الجهل وهذا، وراني ما كنتش عارف وراني ما عارفش. المهم ولكن قلت لهم انا وتقول واش نرجع عليه مازال. ما شوف غير زعما في اول حاجه اول مشكل وقع ليا ما سمعني حتى ما سمعنيش وما عطانيش فرصه وما تاقش فيا كاع. عاد نزيد نكمل انا وياه، رفضت رفضا باتا. وديك الساعه البنات ديك الساعه عرفت شنو درت. عرفت باللي القيمه ديال البنت في المجتمع ديالنا كتكون في البكاره ديالها. وقلت مثلا ها انا كنت بصح مديفيرجيا ولا كان واقع ليا شي مشكل ما كان غادي يرحمني حتى شي واحد. داكشي علاش قلت غندير شي حاجه اللي غادي نرجع ليها. وديك الساعه نيت صافي داز دوسينا للمحكمه وطلقت منه و... وصافي قررت نقرا ندخل ندير شي ندير ندخل ندير شي صنعه وداكشي. واختاريت الخياطه حيت انا كيعجبني داكشي ديال لا مود وداكشي. درت الخياطه. وفي عامي الاول بالصدفه صدفه سبحان الله الاستاذ ديالي اللي كان كيقريني حيت في القراءه في الخياطه كتعلم بزاف د الحوايج، كتعلم اونغلي، كتعلم شحال من حاجه. والاستاذ ديال الانجليزيه اللي كان كيقريني في الاخر العام جا عندي وقال لي اعترف لي زعما قال لي راني كتعجبيني وما كرهتني. زعما كان واحد السيد اللي باقي صغير ما كانش كبير. صافي وقال لي راه كتعجبيني وهذا وبغيت كنت كنتسنى الاخر ديال العام باش نقولها لك، وراني طالب وراغب وداكشي في يدك. صافي وجا موراها خطبني للدار. قالوا لي الوالدين واش متاكده واش باغاه وهكا. وانا بحكم قراني العام كله كان كيعجبني، ولكن راه عمري تخيلت بلي انا غنكون عاجباه ولا كان كيعاملنا بواحد الاحترام صراحه كلنا بطريقه متشابهه. وعمري ما شكيت وفرحت بزاف. ودابا حنايا مخطوبين وقرابين نتزوجوا ان شاء الله. كنتمنى للبنات كاملين الخير. شرحت له القضيه ديال البكاره ديالي، عرف المشكل ديالي قبل وتفهمني وقال لي سي با غاف. قال لي راه كاع البنات كيوقعوا في مشاكل بحال هكا، خاصنا نلقاو غير الانسان المثقف الواعي اللي كيفهم بحال هادشي. و
والحمد لله انا فرحانه دابا، وكنتمنى ربي يكمل عليا بالخير. دعيو معايا البنات، ويكمل عليكم حتى نتوما كاملين وحده وحده. وما تنساوش البنات، ضروري ما نديرو دبلومنا في جيبنا، سوا شنو ما كان المهم دبلومك في جيبك، باش حتى الزمان الدنيا والزمان هذا ما كنعرفوش شنو غيوقع لينا اليوم ولا غدا. وصافي قصي هنايا سالات. كنتمنى لكم تعيشوا حياة زوينة، وشكرا على الاستماع بزاف. باي باي، كنبغيكم.